Azul azul، السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم جبت لكم اطعام بالفول والجلبانه كما راكم تشوفوا، سكسو سيفاون. سكسو سيفاون بما انه موسم تاع الفول، الفول راهو رخيص، هذا هو وقته، نغتنموا الفرصة ونديروا اطعام بالفول سكسو سيفاون. Voilà، كيما راكم تشوفوا قدمناه بالبن، الله الله. كيما راكم تشوفوا نجوزو البنات المقادير تاع هاد الوصفة. جبنا الفول تاعنا كيما راكم تشوفوا، نقيوه البنات بهاد الطريقة كيما راكم تشوفوا، نحيولو كامل هاد الزوائد. Voilà، نجيبو الموس تاعنا ونقطعوه كيما راكم تشوفوا مرصوات صغار هكذا البنات. Voilà، لهنا الفول البنات كلو شلناه déjà، غسلناه قبل ما نبداو نقطعو فيه. لازم نشلوه d'abord ومن بعد نقطعوه، نعاودوا له تشليله باش واذا كاينه دواء ولا في هذا الفول تاعنا ما يدخلش لداخل. Voilà البنات، نقوه قلت كيما قلت لكم، كيما راكم تشوفوا هاوليك ديك النتيجة اللي تحصلنا عليها. غسلناه très très bien. جبنا شوية تاع الجلبانه كيما راكم تشوفوا، وحبيبات تاع البصل كونوا قطعناه هكذا رقيق. Voilà voilà البنات، لهنا نجيبو الكسكاس تاعنا كيما راكم تشوفوا، نحطو فيه هذاك الفول. Voilà، نفرغوه، نقطعوه مرصوات صغار كيما راكم تشوفوا البنات. Voilà، نجيبو له نديرو شوية تاع الملح باش ما يجيش صامت. Voilà هكذا، ومن بعد نزيدو نفرغو عليه الجلبانه تاعنا. Voilà البنات، نزيدو نديرو شوية تاع الملح في الجلبانه تاعنا باش ما تجيش صامطه هي تانيت، غير شوية برك ماشي بزاف، غير رشه خفيفة تاع الملح. Voilà هكذا البنات، ومن بعد نزيدو البصله هذيك، نزيدو نفرغوها من الفوق ونردوها فوق النار حتى يطيب معنا هذاك الفول، هذيك الجلبانه طيب très très bien. En même temps انا كان عندي الطعام بقالي البنات، يا اخي وريت لكم déjà. اذا حبيتوا تشوفوا طعام كيفاش نفوروه دخلوا للقناة راح تلقاوه. Voilà، درنا له شوية تاع الملح. قلت لكم كان عندي شوية تاع طعام، donc جبتو خلطته مع هذاك الفول وهذيك الجلبانه كيما راكم تشوفوا. Voilà، بعدا كي يبرد نديرولو ندهنوه بشوية تاع زيت الزيتون. Voilà، نديرو له كمية مليحة تاع زيت الزيتون، يحب زيت الزيتون. Voilà هكذا البنات، دهناه، نخلطوه كامل كيما راكم تشوفوا. مع هاد السخانه هذا واش يليق، c'est bon. هاوليك هليك النتيجة اللي تحصلنا عليها، كسكس كسكسو سيفاون تاعنا، كسكس بالفول. شهيتكم في الجنة البنات، بقاو على خير.